الدراري، علاش كتزوجوا واحد البنت ما باغيينهاش، ما كتحسوا من جهتها بتا شي حاجه؟ ولا le pire اللي هو اكثر من هادشي، هو تقدر تكون كارهها ومزوج بها. البنات، علاش كتعرفي واحد ما باغيكش، ما متقبلكش، ما غاديش يبغيك one day، واخا هكا كت sacrifier الحياة ديالك وكتزوجي به؟ انا نقول لكم علاش جاتني هاد la question. البارحة سيادنا، انا وماما كتعجبنا نديرو la marche من داك ال trajet ديال جامع الفنا كيليز. Alors ماشيين غاديين كنديرو la marche ديالنا بحال كاع الايامات، normal. كتبان لينا واحد السيدة كتبكي، كتبكي بواحد الطريقة ديال vraiment واحد الطريقة ديال الحرقه، حقره، ما عرفتش. المهم تيبان بنادم تيبكي ديال بصح، تيبان بنادم تيبكي fake. ماما ما قدرتش ignorer هذاك المنظر، مشات قصدات هذيك السيده، قالت لها مالك؟ Une fois قالت لها مالك، بقات كتبكي كتبكي. قلنا لها شوفي، ما تبكيش، قولي لنا شنو واقع. راجلها، هي بنت صويره مزوجه بواحد الراجل، جاو هي وياه من صويره باش يفوجوا comme quoi عند هنايا عند خالته. خالته ساكنة هنايا في مراكش. جاو، قلت ليه خالتو دي مراتك خرجها شويه، فوج بها وداكشي. تاع الجامع الفنا، انا je suis pas sûre شنو وقع بيناتهم، ما كنتش حاضره، ما نقدرش نقول. مشى خلاها. Imagine، مشى، ما عرفش شنو هو المشكل اللي وقع بيناتهم. هي كتقول ما وقع بيناتهم حتى شي حاجه، sauf que هي كانت عادي normal، دارت ما لقاتوش حداها. بغض النظر على شنو دارت له، شنو قالت له، شنو دار لها، شنو قال لها، ماشي un geste ديال راجل تخلي واحد السيدة اللي هي غريبه، ماشي بنت المدينه، تمشي تخليها في وسط من جامع الفنا، ما عندهاش فلوس باش تمشي بحالها ترجع للدار، ما عارفاش حتى الدار فين كاينه. ومشى طفى التليفون ديالو وخلاها بحال هكاك تما. كاين كثر من هاد الخبث وكثر من هاد قلة الرجوله؟ ماشي مشكل، هزيناها معنا حنا في الطوموبيل. قلت لها قولي لي شي بلاصه، باش كتصوني على ولد خالو كاين في واحد البلاصة بعيدة على مراكش. هو اللي عطانا العنوان ديال خالته اللي جاو عندها هي وراجلها. عاد كنديها كنوصلها للدار، و la surprise هي كنلقاو راجلها كاين قدام الدار، ما تسوق ليها. ما هو كيبان un jeune، هي كتبان شوية كبر منه، هو un jeune beau gosse زويوان داكشي، ولكن ماشي راجل. بغض النظر، ماشي راجل. ما بغيتيهاش، علاش مزوج بيها؟ علاش كتعذب معاك واحد بنت الناس؟ واش انت ماشي capable انك تواجه، تقولهم لا ما بغيتهاش؟ Supposons الا كانوا فارضينها عليك، وانتي اللي كتعرفي واحد ما باغيكش، ما متقبلكش لا شكلا ولا مضمونا، وكتزوجي به، شنو كتسناي؟ ما عرفتش الصراحه. والله البارح فاش شفت هذاك المنظر I was speechless، ما عرفت لا شنو نقول، لا شنو ن commenter، لا حتى شي حاجه. Juste باش نحمي راسي قلتها لها، demandيت منها انني نسجلها au cas où. ما تعرفش دابا في هذا الوقت ولا صعيب دير شي acte humanitaire vu l'arnaque وتخربيق هادشي اللي كيوقع هنا. و par respect ليها ما قدرش نشارك معاكم la façon باش كانت كتبكي، la façon باش كانت متاثرة وكتقول واحد الكلمه، كتقول حقرني. OK، شوف، هي ماشي victime parce que sûr que هذاك السيد كانت عارف، حيت شي الله عام هادي باش تزوجوا، كانت عارفه بلي ما كيبغيهاش، كيبان بلي ما عمرو ما غادي يبغيها مع الوقت، ولكن quand même.